سلسل ململي عليكم، وياكم اخوكم في لبي. اليوم اول فيديو في القناة. صوت شويه غريب. okay. خلي احكي براحتي. اذا كنت تسمع هذا الفيديو فأنت من الناس الفضوليين، أو يمكن من الناس اللي تستحق تسمع. هاي مو قناة مشهورة، وما راح أقدم محتوى تافه حتى أجيب مشاهدات. هنا نحي الواقع ونشوف الفرق بين ناس تستحق الاحترام وناس ضيعت احترامها من نفسها. في مجتمعات على الإنترنت فعلا تستحق التقدير، ناس تشتغل، تتعاون، تتطور، تحترم الآخرين حتى لو يختلفون وياها، تحاول تصنع محتوى مفيد أو حتى بس تضحكك بطريقة نظيفة ومحترمة. لكن للأسف مولكل مثلهم مجتمعات آل فري واون الميم آل يوم مليان ينفوض ضحك مبلغ كلام بدون معا سب تنمر تقليد بدون هدف، وكل شيء يتحول لنكتة حتى الكرامة. هذا مو هجوم، هاي ملاحظة من شخص بدا من الصفر مثلك تماما. إذا أنت من النوع اللي يفتخر يحترم نفسه ويحترم غيره فهاي القناة ممكن تعجبك. أما إذا كنت من الناس اللي تحب الضحكة السخيف والكلام الفاضي فأنت أكيد بالغلط هنا. خلينا نبدأ الصحة وأهلا بيك.